السلام عليكم، عاملين ايه؟ قبل ما نبدأ الفيديو ده عايز بس اقول حاجة بسيطة جدا. الفيديو ده خد وقت طويل جدا عشان نعمله. الوقت ده ما كانش في التجهيزات ولا التصوير، لا احنا اصلا قعدنا شغلنا الكاميرا صورنا الفيديو في نص ساعة وخلص، ولكن الوقت في ان احنا ناخد القرار ونقعد فعلا نصور الفيديو ده معايا فيه ابويا. ودي كانت يمكن اول مرة ان احنا نقعد نتكلم قدام الكاميرا، واول مرة اسأله فيها الاسئلة اللي انتوا هتسمعوها دي، فاول مرة اسأله الاسئلة دي واول مرة اسمع الاجابة واعمل الكلام ده في فيديو كان بالنسبه لي يعني صعب شويه. قبل ما ابدا الفيديو حابب اقول ان ابويا راجل ليه فضل كبير جدا جدا عليا. ابويا لو قعدت اشكر فيه من هنا لاخر الدنيا مش هوفيه حقه، ويمكن الكلام اصلا ما يوفوش حقه. اتعلمت منه كتير وما زلت بتعلم منه، وسيبكم على الفيديو. انا كده تمام. تمام. بص كده. اه تمام تمام. زي الفل. اول سؤال، كان نفسك اطلع ايه؟ يعني زي ما بيقولوا كده، احيانا الواحد بيقول ايه، انا نفسي ابني مثلا يطلع دكتور، نفسي مثلا يطلع مش عارف ايه. انت لما بتفكر في الحاجه دي ايه اللي بيجي في دماغك؟ شوف، اولا اه. انا يعني على قناعة تامة امم. بان مفيش ولي امر يرغم ابنه تمام. انه يختار الحاجة اللي هو بيتمناها، حلو. انما المفروض ان كل شخص له تركيبة وله كاركتر معين، تمام. بيحب حاجة معينة، فالمفروض ان انت تسيب الابن على هواه انه يختار الطريق اللي هو شايف ان هو هينجح فيه. حلو. لكن من واقع معيشتي ليك امم. كنت بلاحظ من انك انت من وانت عندك 14 15 سنة امم. كنت بتحب موضوع الكمبيوتر ده بصورة يعني غير عادية، صح. لدرجة ان انا كنت بستغرب لما الجيران امم. يبعتوا يقولوا والله عايزين كريم عشان في عندنا عطل في الكمبيوتر ده. اقول انا اخويا كريم مش فاهمه في الكمبيوتر بتاع. وبعدين افاجئ اكتر انك انت بتروح وبعدين غالبا بصلح الحاجه. بتنجح في المهم اللي انت عايزه. فكنت انا متوقع انك انت هتمشي في موضوع الكمبيوتر ساينس، وقناعتي زادت اكتر انك انت بعد ما خدت الثانويه العامه قررت ان انا اخش اخترت انك تخش فيوتشر اكاديمي اللي هي بتاعه الحاسب المعلومات. اللي هي بتاعه الحاسب الآلي. وسقطت. وبعدين ما كملتش، ايوه. وتحت ضغط انك انت برضو في هذه الكليه بسبب اللي ان كان انت ما كنتش بتحب لا الكيمياء ولا ولا الرياضه. صح. فنزولا على برضو على رغبتك، لان هنصر على انك انت لا تكمل، هتكون النتيجه انك انت هتسقط سنه واثنين وثلاثه وهتبقى ما عملناش حاجه. صح. فاحنا اختصرنا السكه. طب عايز ايه يا عم كريم؟ قال انا عايز ايه؟ لغات وترجمه. اوكي. ودخلت المعهد العالي للغات والترجمه في التجمع. زي الفل. باختصار يعني ان الاب ما يرغمش. لا انا غير يعني مش مع حكايه يقول له لازم تجيب مش عارف كام عشان تخش كليه الهندسه، عشان مش عارف ايه تخش كليه الطب. طب افرض هو يعني ما امكانياته ما تسمحش كده، لان كل واحد عقله وتركيبته بتختلف عن الشخص التاني. صح. تاني سؤال، كنت حاسس بايه لما انا قررت اتجوز في سن صغير واسيب مصر؟ دي بقى كانت حدوته تانية. دي كانت بالنسبه لي انا صدمه. تمام. فده الصراحه كان يعني خلاني في حاله قلق شديده جدا جدا جدا. لان انا مش عارف يعني ايه مصير. انت رايح بتفكر للغير معلوم، للمجهول. وطبعا ده يعني كلام، لكن كشباب بتاع الايام دي عنده الدفعه. صح. واللي بيعمل حاجات احنا زمان ما كناش نقدر نعمل هذا الكلام. لكن النهارده ده في شباب بيعملوا حاجات كتير جدا الواحد ما يعملش. انت تشوفها اندفاعيه. مثال على ذلك الناس اللي بتغرق في البحر دي والبتاع، ويروح يبيع اللي وراه واللي قدامه عشان رايح لحاجه مجهوله تماما. صح. صحيح ان في زمان بيقولوا ايه،
فاز باللذة كل مغامر ومات بالحسرة من يقرأ العواقب. تمام. لكن مش في كل مرة الكلام ده بقى بيبقى مش بيمشي. مظبوط، بيبقى مش مظبوط. صح. نخش على ثالث سؤال. هل انت اتضايقت لما انا سبت التعليم في مصر، خصوصا ان انت صرفت عليا في الدراسة من اول حضانة لحد الجامعة؟ هل الموضوع ضايقك ان انا سبت التعليم؟ طبعا زعلت، لان احنا زي ما قلنا انت كان فاضل لك فرق الكعب وتاخد الليسانس بتاعك وتبقى معاك شهاده وسلاح في ايدك تمام التمام. كونك انت تعمل ده كانك بالظبط ما عملتش حاجه خالص. صح. فشيء طبيعي ان انا هبقى زعلان. سيبك برضو من حكايه الفلوس، يعني دي ممكن الفلوس مش كل حاجه، صح، لكن المجهود والقلق اللي اتبذل ده كل دي كده هدر. مفيش كلام انه ده كانت حاجه يعني كانت صدمه. انا عارف ان دي كانت اكتر حاجه مضايقاك. كانت مضايقاني، دي كانت مجنناني. ايه اهم 3 اختلافات بين الجيل بتاع دلوقتي والجيل بتاع زمان؟ اول اختلاف انا شايفه هو ان الجيل بتاع دلوقتي متعجل في كل شيء، عايز كل حاجه في لمح البصر. يعني صح. كله بسرعه. صح. الاكل بسرعه، تيك اواي، كل الاكل بسرعه. تلاقي الواحد من دول متخرج من الجامعه لسه مثلا وعايز يبقى عنده عربيه. ايوه. عايز واحده بتيجي تتجوز مستعجله، عايزه كل اساس البيت وثلاجه وغساله. ما كانش في ده زمان. الكلام ده ما كانش موجود زمان. انا واحد من الناس ركبت عربيه لما بقى عندي 40 سنه. بس ممكن يكون ماشي مع السرعه، ممكن يكون جزء منه طموحهم عالي. يعني هو مثلا عايز يركب عربيه وهو صغير، فعايز يعني ايوه ماشي. طموح. ما طموح حاجه، وانك تصل الى هذا الطموح بالطرق ايوه السليمه صح. حاجه تانية. صح. انت لو مشيت بالطريقه السليمه يبقى غصب عنك لازم هتستنى، يعني ستيب باي ستيب. تمام. انما تاخد الحكايه قفش كده مش تمام. مش تمام. قول لنا حاجه تانية. هو في حاجات كتير بس يعني هيقول لك ده راجل عجوز بقى وده لا قول براحتك. مثلا الثقافه. تمام. الجيل الجديد ده استيك في الثقافه. في القرايه قصدك؟ انا هقول لك الثقافه في كل حاجه. لما نقول ثقافه هنقول في كل حاجه. نمرة 1 الجيل الجديد هجر الكتاب. صح. محدش بيقرا. صح. ليه؟ عشان الانترنت. صح. واليوتيوب اليوتيوب والفيسبوك والمش عارف مين ده لحس العقل. صح. النهارده تشوف من الاطفال لغايه شباب في كل حته، في الترماي، في الاتوبيس، في الشارع، في الجنينه، في البتاع، ماسكين التليفون وهذا مفيش وقت صح عشان يقرا. فده بتكون النتيجه ايه؟ ان ده ابيض. حلو. خدت بالك؟ تعالى في الادب. هل في النهارده في الجيل الجديد ادباء امثال نجيب محفوظ ولا توفيق الحكيم ولا انيس منصور ولا احسان عبد القدوس ولا يوسف ادريس ولا يوسف السباعي ولا ثروت اباظه؟ ما هنعد بقى مش كده. مين طلع لي انت؟ قول لي انت بقى من الجيل الجديد اسم 1 ولا 2 ولا 3 من الادباء. مفيش. ايه رايك في اليوتيوب كمنصه الناس بتنشر عليها الفيديوهات؟ والله في يعني تبص في اليوتيوب هتلاقي في حاجات كتير سيئة. يعني الحاجات في غص زي ما بيقولوا وسمين. تمام. الثمين أقل بكثير جدا من الغص. حلو. صح. يعني الحاجات السيئة أكتر من كتير جدا عن دي حقيقة. بيرجع إلى الذوق العام، يعني لأن الذوق العام أو الأغلبية بتروح لشكل معين من الفيديوهات فدي تنتشر بتبقى أكتر. فالمحتوى الكويس ما بيبقاش بحجم المحتوى أي كلام. بالظبط. بما ان احنا بقى اتكلمنا عن اليوتيوب فاسالك عليا انا. ايه رايك في انا كيوتيوبر او كصانع محتوى؟ دي اولا كانت احد المفاجآت اللي انا فاجئتك بيها، اللي انت فاجئتنا بيها. ان انت يعني
هذه الملكة جات لك منين وازاي؟ لانك انت وانت صغير ما كانش في عندك حتى لا يعني خالص. اي بشاير ولا دلائل تقول انك انت ممكن تكون بتهتم بالتصوير او دي حقيقة. فكانت مفاجأة لما شفت انا هذا يعني الفيديوهات هذه الفيديوهات. وبعدين حقيقي يعني انا مش بجاملك، كل اللي بلاحظهم اللي بيعملوا فلوجات يمكن 3 انفار ولا بتاع اللي انا بشوفهم، تمام. يعني ما بشوفش كتير، ايوه وما بشوفلهمش متتابع غزارة في الانتاج تمام يعني ومواظبة زي اللي انت بتعملها. بعدين بتعمل حاجات كتير جدا التصوير فيها يعني مختلف. وانا كتبت لك مره ده انت ولا سيسيل ديمي. طبعا انت انت كاستيكا برضه ولا تعرف مين سيسيل ديمي ده. ده احد المخرجين الامريكان الكبار. من اشهر افلامه فيلم اسمه الوصايا العشر. لا بتفرج عليه. خش اتفرج عليه. لو في نصيحه تحب الجيل الجديد ده يسمعها ويعمل بيها، شايف ايه هي النصيحه دي؟ صلة الرحم وبر الوالدين. حلو جدا. لما كناش زمان بنسمع عن الحوادث اللي احنا بنقرا عنها دلوقتي، صح، اللي قتل عياله، صح، واللي قتل امه، ايوه، واللي طرد ابوه من الشقه عشان الست حرم ومش عارف ايه، صح، اللي حوادث مفجعه، بس حاجات بتخليك بتخليني انا بستغرب ازاي ايوه ازاي. فدي طبعا كارثه. خليني اقول لك برضو حاجه انا شخصيا يعني متبعها، الا وهي ايه؟ ان انا لما بقابل حد هنا في انجلترا شاب عادي اتعرفت عليه وبكلمه كده، ومع الوقت يعني بتعرف عليه اكتر، لما بعرف ان هو مثلا ما شافش اهله بقاله كتير لان هو مثلا مش فارقه معاه او كده، او ما بيكلمهمش او بتاع، ده انا شخصيا ببعد عنه. ليه؟ لان انا مؤمن بحته اللي ملوش خير في اهله عمره ما هيبقى ليه خير في حد، فده ابعد عنه، لان هو عمره ما هيبقى كويس معاك. يعني هو لو مش كويس اصلا مع اهله اللي ربوه هيبقى كويس ازاي معاك؟ بالظبط كده. الناس دي هتبقى حسابها عسير، صح مش كده؟ صح. ربنا قال كده يعني كده، وبالوالدين احسانا وصينا الانسان بوالديه، صح، مش كده؟ توصيه. فانت كده قلت احسن حاجه في اخر البونبونايه عشان الناس يعني تستفاد بيها جدا. ماشي يا عم الحته دي كريم. احنا اولا يعني بنشكرك ان انت جيت معانا النهارده في الفيديو، والفيديو ده مختلف بالنسبه لي، مهم وحاجه يعني قريبه الى قلبي. المهم ان احنا ما تكونش اجابتنا زعلت حد، لا عادي، يعني احنا بنتكلم من منطلق يعني الخبره والحياه. الحياة أصلها كده قد كده بالظبط، مهما كانت قد كده، مش كده؟ صح. مش سيدنا نوح عاش كام سنة؟ عاش 1000 سنة إلا 50، يعني 950 سنة. فسألوه كيف وجدت الدنيا؟ قال دار لها بابان، دخلت من أحدهما وخرجت من الآخر. تمام، يعني 950 سنة عدوا كده، أوام 100 يا رب يكون الفيديو ده عجبكم، وان شاء الله باذن الله يعني. اشوفكم ان شاء الله الفلوج اللي جاي. السلام عليكم. سلام. جاكيت اول يوم النهارده الاستاذ يوسف في المدرسه. يوسف باليونيفورم، مش مصدق مش مصدق مش مصدق مش مصدق. خلاص كبر. يوسف اللي كان في الحضانه دلوقتي لابس يونيفورم ورايح المدرسه.